السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله. حبايبنا واخواتنا ومتابعينا، بالله عليكم تصلوا على الرسول واللايكات الحلوة بتاع ام مصطفى فضلا منكم طبعا وليس امرا، يبقى جزاك الله كل خير. طبعا زي ما انتم شايفين الفيديو من عند البط الفرنساوي البيور او البط بيور فرنساوي، والمكان بسم الله ما شاء الله زودنا طبقة نشارة كمان. وبعدين انا عكست الصندوق ده، خليت وشه هنا بحيث ان انا احط الميه في قلبه علشان ما تبهدلش الدنيا. يعني انا حطيت قلبين طوب. بصوا المكان، انا بوريكم هنا المكان اهو ان كله متقفل، والمكان انا قاعده المكان دافي وكويس جدا جدا للبط. طبعا انا حطيت قلبين طوب جوه في الصندوق كده، وحطيت الميه علشان ما تملمقش الدنيا. وكنت لسه حاطه برضو طبقه نشاره مظبطه الدنيا وماليه الميه وحاطه فيها خل. طبعا بقى كان في بطايه كده، طبعا النهارده تالت يوم للبط عندي، والحمد لله البط لا في اي حاجه بتحصل له، والحمد لله من فضل ربنا البط كويس. بس كانت في بطايه كده كشمانه ببعضها اول ما جبت البط، بعد ما سجلت معاكم الفيديو لاحظت عليها. المهم انا قلت ايه خلاص هتتاكل. بالفعل طلعت لقيتها ميته. المهم العوض على الله، لازم يا جماعه يحصل نفق في حاجه، مش كل حاجه هتعدي كده، فالحمد لله. المهم انتوا عارفين ان انا كنت جايبه 10 بطات كده، مات بطايه يتفضل 9. طبعا بصوا انا كنت ماليه الطبق دي علف على الاخر، بسم الله ما شاء الله كلوه. فانا مش هحط لهم علف الا لما يخلصوا بقيته، وكده كده لسه العصر مدا ان شاء الله بامر الله. على بالليل بقى اللهم صل على النبي هنزود علف، ولو لو الميه خلصت طبعا هنملاها، هنملى السقايه. طبعا يا جماعه انا هسجل لكم الفيديو ده يوم الجمعه بعد العصر، يعني هينزل لكم السبت، عشان كمان انا بقول العصر لسه مدا، عشان ساعات بينزل لكم مثلا تاني يوم العصر، تاني يوم الساعة 2، الساعة 2 ونص، الساعة 1 على حسب ما بينزل. فأنا ببقى مسجلة الفيديو قبلها بيوم. طبعا البط بسم الله ما شاء الله الحيوية بتاعته كويسة اهي. وعلى فكرة أنا منزلة اللمبة شوية علشان طبعا البط أنا حاطاه يعتبر على سطح. يعني أنا منزلة اللمبة شوية عشان البط يعتبر على سطح. لو أنا كان عندي لمبة كمان كنت حطيت الاتنين وخليتهم ما بينهم وما بين البط حوالي متر أو نص متر، بس عشان لمبة واحدة فأنا منزلها شوية عشان تدفي المكان. اللهم صل على النبي. زي ما انتم شايفين لازم تهتموا يا جماعة بالبط، لازم تهتموا بالبط بالذات في المية. البط شفتوا كل شوية يروح على المية. يعني عايزة أقول لكم مشكلة البط، جميع أنواع البط في المية، جميع أنواع البط مشكلته في المية. اللي شلبي شوية وكويس البط اللهم صل على النبي اللهم صل على سيدنا محمد السوداني اللي هو البلدي بتاعنا. يعني البط اللي هو كويس وما بيملمقش الدنيا ميه وشلبي في شربه وما بيجي يشرب، البط البلدي السوداني. لكن اي نوع بط سواء مسكوفي سواء خليط سواء اي نوع بط، وبالذات اللي قدامكم ده في الميه وفي الملمقه ملوش ضريبه. يعني بجد ملوش يعني عايزه اقول لكم مشكلته كبيره. والمسكوفي نفس الكلام. فلازم تخشي عند البط تنضفي مكان الميه، مكان السقايه بالذات. انا عايزه اقول لكم ان انا بنضف للبط ده بالليل وبالنهار. يعني بالنهار بنضف مكان السقايه وبحط طبقه نشاره جديده او تبن المتوفر عندك. بالليل نفس النظام برضو بنضف مكان السقايه. فلازم يا جماعه تهتموا بالنظافه بتاعه البط، وان انتوا تخلوا تحته ناشف علشان البلل ده بيكسح البط. لازم البط يبقى تحته ناشف. البط لو تحته مبلول هيكسح البط، والبط هيتعب منك وهيجيله كمان برد. بصوا بياكل ويروح على الميه، بياكل ويروح على الميه. يعني ممكن يستغنى عن اكل دي ساعه او ساعتين وما يستغناش عن الميه، لان البط اصلا حيوان مائي. البط اصلا حيوان مائي. فزي ما انتم شايفين اهو، انا بسم الله ما شاء الله البط يعني شهيته مفتوحه، اللهم صل على سيدنا محمد، ما شاء الله ولا قوه الا بالله. والبط زي ما انتم شايفين كل حاجه قدامكم على الطبيعه اهو. واللي هيلحق معاك رمضان كل سنة وانتم طيبين. هو نوع البط ده الدورة بتاعته شهرين. الناس اللي دخلت القناة جديدة
الدورة بتاعت البط البيوري الفرنساوي دي شهرين، وكنت جايبة الجوز من يومين 3 ب100 جنيه، يعني البطاية ب50 جنيه، الجوز ب100 جنيه. وهو دورته اللي هتلحق معاك رمضان حاليا دلوقتي، محدش يجيب أي نوع بط تاني عشان مش هيلحق مع رمضان. هنا بقى دخلت عند البط المسكوفي، وعشان ما اطولش عليكم الفيديو، يا دوبك انا غسلت السقايه وكان في بلل كتير قوي، شلت البلل ده وحطيت طبقه نشاره، ويا دوبك هما لسه شربانين اهو، لان كانت السقايه خلصانه خالص. سبتهم يشربوا ورحت عملت حاجه على السطح وجيت. بصوا حبايبي، في حتى بتحسوا ان البلل بسيط حوالين السقايه. بط المسكوفي بتاعنا بسم الله ما شاء الله كويس جدا اهو، وهمشيهولكوا برضو، همشي قدامكم نشوف اللي في بطه مكسعه، في بطه مش قادره تمشي، نلحق نعالجها. يعني هنا يا جماعه كده كده مش مقصره مع البط المسكوفي دي في حاجه. بصوا العلافه مليانه على الاخر علفاه، والميه لسه مغيراها بس مشكله البط المسكوفي ده ان هو ما عندوش مناعه، مناعته قليله، بس لما بيفلح وتربيته بتفلح بسم الله ما شاء الله، طعم ووزن، طعم ووزن، وهو عايز دفى. يعني انا برضو انا خرجته على السطح، ما كنتش ينفع ان انا اخرجه على السطح، الا ممكن نص ساعه وانا قاعده في الشمس وادخله، لانه هو بيحب الدفى، عايز دفى، لانه ما عندوش مناعه. اي شويه برد هيتعب منك، اي شويه حر بيتعب، فهو ما عندوش مناعه. هي تربيته حلوه في الشتاء بس مناعته قليله، مشكلته في الصيف ما بنرضاش نجيبه، المسكوفي دي بالذات، فربنا ايه المستعان يسترها. زي ما انتم شايفين بسم الله ما شاء الله، دي البطه البلدي يا جماعه الاسود فابيض، دي اللي انا جايباها من والدتي. ان شاء الله ربنا يكرمنا ويطعمنا خير، ونعمل سلاله من البطه البلدي دي مع دكر مسكوفي، تبقى السلاله مسكوفي خليط، البطه بلدي والدكر مسكوفي. فهي البطه البلدي دي اللي عندي، اللي انا جايباها من والدتي. اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا المسكوفي ده بقى ممكن ما يلحقش معنا رمضان، والله اعلم ممكن يلحق، بس برضه حسب علفك انتي، يعني حسب علفك انت. أنا لسه ما زلت باكله علف صافي، ما دخلتلوش اي حاجه خالص. ليه؟ لان انا عايزه اهتم بيه عشان يلحق معايا رمضان برضه. اللهم صل عليك يا حبيبي يا رسول الله، بسم الله ما شاء الله، ما شاء الله ولا قوه الا بالله. هنا بقى دخلنا عند الفراخ البلدي، اللهم صل على النبي. واتصدمت اول ما دخلت، بصوا اول ما دخلت لقيت بليه اهي، دي بليه بيضه يا جماعه لسه بشاير وانا بوريها لكم والله ما مصدقه نفسي. بيضه بشاير قد البليه بالظبط، يمكن الكاميرا مكبراها كمان، صغيره جدا ومش مصدقه. انتوا عارفين يا جماعه الفراخ الصغيره اللي انا دخلتها مع الفراخ الكبيره دي 15 12 هتتم كام شهر؟ 15، انا كنت جايباها 15/9، 15/12 هتتم 3 شهور، يعني كمان لسه فاضل ايام وتتم 3 شهور. اول مره تحصل عندي فراخ تبشر على عمر 3 شهور، اول مره تحصل عندي. انا كل فراخي كانت بتبشر كلها على على عمر 4 شهور. بصوا البيضه انا حطيتها في وسط البيضه عشان تشوفوا تحسوا بالفرق. بصوا بيضه صغيره جدا جدا، والبيضه التانية بتاع الفراخ الكبيره عامله ازاي. بيضه بشاير يا جماعه من الفراخ الصغيره، الفراخ الصغيره اللي عمر 3 شهور. طول عمر الفراخ بتبشر عندي على 4 شهور، اول مره فراخ تبشر عندي على عمر 3 شهور. اللهم صل على سيدنا محمد. بصوا انا مش مصدقه والله لغايه دلوقتي ان الفراخ بشرت، بسم الله ما شاء الله ولا قوه الا بالله. بجد مش مستوعبه، ما حصلتش معايا من ساعه ما ربيت فراخ بلدي. فالطعم دي يا جماعه بتاع ربنا سبحان الله. انا كنت حاطه لهم علف وعيش ونسبه دشيشه بسيطه، هم كلهم فيش الا شويه صغيرين اللي على الصينيه، ومليت لهم ميه. بصوا الفراخ اللي قلت لكم بشرت اللي هي البيضه دي النوعيه اللي بشرت يا جماعه، منهم الفرخه البيضه دي. في فراخ وشها احمر، فرخه مدام وشها احمر دي تبشر معاكي. فلسه على الله كله، ربنا يطعمنا ويطعمكم اللهم امين يا رب. سبحان الله. الحمد والشكر لك يا رب. فراخ البلدي رزق.